حنا la marque تايليك وغن présenter لك هاد la modèle ستار. هاد ستار فيها batterie lithium. عندنا ابتداء من 6500 درهم حتى ل 18500 درهم. charge اقل من ساعتين. اقل من ساعتين. بالنسبة حنا كنعطيو ال garantie ديال عامين. عامين. عامين، تقدر يوقع لك شي مشكل بالنسبة لل batterie، غتجي عندنا غنبدلو لك فابور. l'autonomie ديالو 65، 800 واط. 800 واط. المشكل ديالو. الصراحة هذا D 90 يلاه دخلناه دابا. يلا هذا واعر. يلاه دخل دابا غير هذا الشهر هذا. هذا زوين. 80 كيلومتر في l'autonomie ديالو. عنده 3 vitesses، كيمشي ب 45، 60، ويقدر يطلع حتى ل 80 في السرعه. وشحال قلتي يضرب؟ المساحة 90، المهم و la charge ساعتين. تا كلشي ساعتين. ساعتين. هذا. هذا في جوج باتريات، هذا 180 كيلومتر ديال l'autonomie. الثمن ديالو؟ الثمن ديالو هذا ديال les facteurs. هذا حنا اللي هذا كاين عنده 100 كيلومتر ديال l'autonomie. 100 كيلومتر. ديال l'autonomie والموتور 2000 واط. هذا باش يتشارجا 3 السوايع. 3 السوايع. صافي مشارجي كامل. chargé 100 كيلومتر هي 3 دراهم باش 140 كيلومتر. 140 كيلومتر. 140 كيلومتر، تيمشي ب 50. ملي من بعدو؟ هذا ال KYD، هذا موتور ديال الناس ذوي الاحتياجات الخاصه، وحتى الناس الكبار يمكن لهم يستعملوه. شحال ساوي؟ داير تقريبا 6600 درهم ليتيوم. شحال كيمشي؟ تيضرب 40 كيلومتر ديال l'autonomie. ها بلاصة الخاوي. الثاني، ها بلاصة الاولاني، voilà. يعني تقدر تسافر به. تسافر به و sécurisé. في هذا disjoncteur هنا كيقطع الضوء الى حنا la marque تايليك وغن présenter لك هاد la modèle ستار. هاد ستار فيها batterie lithium. قول لي الثمن بعدا. le prix ديالو ديال 11000 درهم. 11000 درهم. مزيان. فيها batterie lithium. batterie lithium. يعني كتقدر تحيدو وتقدر تشارجي الموتور ديالك يعني. شحال كيتشارجا ديال الوقت؟ عندك الوقت كيتشارجا من بين 4 السوايع حتى 6 السوايع. 4 السوايع حتى 6 السوايع. كامل. وبالنسبة ل l'autonomie ديالو 60 كيلومتر. كيلومتر. داك الموتور شحال puissance ديالو؟ عندك 1000 و 1200 واط. 1200. 1200، يطلع في العقبه. يطلع في العقبة وكيمشي vitesse مزيان كاع. ياك؟ العقاب يطلع. ويهز ديك deux places مزيان. يهز deux places. كاين شي معلومات اخرين عليه؟ انا نقدر نقول بالنسبة disque ديال ال frein ولا؟ هذا فيه disque بطبيعة الحال، frein disque. هاهم تقدر تشدهم هنايا، ها هما les freins disques. frein disque. شنو المعلومات الاخرين؟ اللي غنقول بعدا بالنسبة لهاد ستار، شنو اللي كيميزو فيه؟ Lithium، batterie lithium، يعني تقدر تحيد ال batterie وتديه تطلعو تشارجيه في الدار ديالك، او لا تقدر تشارجي الموتور ديالك direct بلا batterie. هذا هو الامتياز ديال هاد الطايليك ستار. شحال داير؟ ما عنديش. ما عندكش معلومه. شحال يقدر يصبر هذا ال batterie؟ بالنسبة حنا كنعطيو ال garantie ديال عامين. عامين. عامين، تقدر يوقع لك شي مشكل بالنسبة لل batterie، غتجي عندنا غنبدلو لك فابور. غير هو حنا كنحطوا les conseils، خصك تتبعهم. الا ما ريسبكتيتيش دوك les conseils اللي يعني كنحاطين. في اصلا garantie عامين. في garantie عام، غير هو خاصك تحترم تحترم يعني بطبيعة كيفاش الحال. تشارجي. voilà، كيفاش تشارجي، كيفاش كل ساعة تشارجي. voilà، بحال حنا نعطيك des exemples، مثلا خصك ما تخليش ينزل على 20% في la charge، تبرونشي ال prise في الضو هو الاول عاد ديرو في الموتور، ما تزيدش بالموتور وهو طافي، خاص يكون شاعل. ممكن بزاف ديال les conseils راه حنا حاطينهم في page ديالنا طايليك ماروك. راه الانسان راه يدخل راه يقلب ديك الساعه، راه غيلقى كاع les informations، كاع les conseils، اي حاجة غيحتاج مرحبا به. لا مزيان، عجبتوني دايرين الثمن بعدا الانسان يشوف. الصراحة حنا دايرين كاع الاثمنه اللي غيبغيهم الشخص. وفين كاين المحل ديالكم؟ كاين في ولاد زيان، ولاد زيان، ال showroom ولاد زيان. ولاد زيان، بلاصة في الواد. كوكا، كتعرف كوكا القديمه؟ اييه. تما فين كاينين حنايا. كوكا القديمه. تما كاين عندنا ابتداء من 6500 درهم حتى ل 18500 درهم. نشوفوا ديال 6000. ها هو عندنا هذا ديال 6500 درهم. هي المعلومات على هذا؟ هذا بالنسبة لهذا الموتور ديال 6500 درهم، بالنسبة ل l'autonomie ديالو 40. 40. 40. 40. وفيه batterie graphite يعني graphite. batterie intégrée، يعني خصك ضروري تشارجي direct الموتور، يعني batterie ما كيتحيدش. تما حدا الرجال. ال batterie ما كيتحيدش. كيتحيد. جرافين. تقدر تصورني تما دوك. داكشي. Les informations. المكان. 6500 درهم. 6500 درهم. وهذا تو فيه garantie. كله. قلب. كلهم فيهم فيه garantie. garantie. كلهم فيهم garantie، كلهم 2 ans ديال garantie. Batterie intégrée يعني. ما تقدرش تحيدو هذا. ال charge ولا طرا تحرق ولا طرا لي شي مشكل batterie؟ ال batterie لو وقعت شي حاجة كتجي كنبدلو لك حنايا، حنا كنقادو لك الموتور، كنبدلو لك ال batterie ديالك. هذه في مده ال garantie. في مده ال garantie. ولا سال ال garantie؟ الا سال ال garantie ديك الساعة راه غتبدل، يعني غتجي عندنا غنبدلو لك. شحال كتكون؟ ما عرفتش الثمن ديالها. ما عنديش. ما عرفتش. نشوفوا الثالث هذا. عندنا هذا ايكو طايليك. سميتو إيكو. طايليك ايكو. طيب. تا هو batterie intégrée. Batterie تا هو intégrée. في الرجل ولا في الكرسي؟ تحت الكرسي؟ لا، تحت من الكرسي. L'autonomie ديالو 65، 800 واط. 800 واط. ياك؟ طرا حنا دابا انا نشرح لك الموتور ديال الضو فيهم واحد ال vitesse كيمشيو بالجهاد. كيمشي. شنو شي معلومات اخرين؟ بالنسبة لهذا فيه l'autonomie 65 كيلومتر، وتا هو المدة ديال ال charge ما بين 4 السوايع حتى ل6 السوايع. هو قلتي batterie intégrée. Intégrée. خاص ليا. تقدر تحيد. المشكل ديالو. الصراحة حنا حاولنا نجيبوا كاع الاحجام اللي غيناسبوا كاع الناس. هذا هو. هذا ال D 90 يلاه دخلناه دابا. يلا هذا واعر. يلاه دخل دابا غير هذا الشهر هذا. هذا زوين. هذا داير 12,000 درهم. الثمن ديالو زوين. وفيه l'autonomie 100 ليثيوم ولا كيلومتر. جرافين؟ لا، جرافين. جرافي. تحت الكرسي. وبالنسبة ل l'autonomie ديالو 100 كيلومتر. 100 كيلومتر. يعني تضرب ب 100 كيلومتر عادي يخوالك. مزيان. 100 كيلومتر باش يخوى. وهذا اللي قبل منه شحال قلنا هذا؟ هذا 8000 درهم هذاك. لا، شحال كيوصل من الكيلومتر باش هذاك 65. 65 كيلومتر وقف، وهذا؟ هذاك 40. 40 يوقف. والاول اللي شفنا طايب؟ هذاك 60. 60 يوقف. هذا 100 كيلومتر. وهذاك 80. هذا 80 باقي ما جينا صورنا. وهذا جاب هاد les cache-bois كيحاميو من الصدمات. هادشي اللي كيميزو في هاد les amortisseurs كبير، من كبير القدام. يعني تبارك الله حتى كبير. وحتى الثمن ديالو زوين. الصراحة. جرافين. جرافين. هو جرافين. جرافين تا هو مده عنده ال garantie و كلهم شي هادو كاملين garantie ديال العام، ما تبقاش تسول على garantie. جرافين زوين تا هو راه كيتصلح، ساهل باش يتصلح. جرافين تا هو ساهل باش يتصلح. كتعطيو مع هاد ال casque ولا؟ لا لا، هاد ال casque ما كيجيش. Frein disque. هذا زوين. بالنسبة كلشي جرافين غير ذاك الاول. هذا تا هو جرافين وكاين عندنا واحد اللي ليثيوم. ليثيوم، وعندنا Mio Plus فيه deux batteries lithium. ما كاينش ال Mio Plus. حاطينه في test ride، داكشي علاش. Mais بحالو هو Mio Plus فيه deux batteries lithium. دابا كيتحيد. هضرنا على Mio. هذا Mio فيه batterie graphite. بالنسبة ل l'autonomie ديالو. هذا batterie lithium ولا جرافين؟ لا، جرافين هذا. جرافين تحت الكرسي. تحت الكرسي. Batterie intégrée. Batterie intégrée. ما ما تحيدوش. ما تحيدوش. وكيتشارجا من هنا، تقدر تشارجي من هنا. تشارجي من تما. وبالنسبة ل l'autonomie ديالو 80 كيلومتر في l'autonomie ديالو. 80 كيلومتر. 80 كيلومتر في l'autonomie ديالو. والسرعة ما كتجريش. Mio Plus، Mio Plus شحال داير؟ Mio Plus داير 18500، ولكن فيه deux batteries lithium. في جوج batteries. ليثيوم. وحدة كيتحيدوا. تخدمها وتحيدها. كيتحيدوا، وعاد زيد عليها بالنسبة ل l'autonomie ديالو 150 كيلومتر. 150 كيلومتر. عاد كيخوى. عرفنا الشركة ديالكم. موبي جرين، شركة موبي جرين، حنا في تماره. تماره، ال showroom فين كاين؟ في تماره، عندنا في تماره، oui. فين بلاصة في تماره؟ جا في ولاد مطاع. ولاد مطاع. Oui. قريبه لشي بلاصة معروفه؟ معروفة الكيش، معروفة الكيش، oui، تماره الكيش حدا رباط، ملاصقين مع رباط. ما عندكم؟ نعم، كازا ما كاين والو. لا، عندنا ال showroom وال dépôt، عندنا كلشي في تماره. واخا، شنو هو؟ نبداو بالرخيص، الموتور اللي الثمن الرخيص ديالو شنو؟ الرخيص اللي عندنا هو هذا الموتور، انا نوري لكم. هذا هو هذا الكحل. شحال تساوي؟ هذا كيسوى 13000 درهم. 13. ممكن تقول لنا السرعة ولا لا؟ السرعة bien sûr ما كيفوتش 45 في الساعه، والباتري عنده puissance ديال ال batterie شحال؟ ال puissance ديال ال batterie 60 فولت 20 ampères-heure، هي كيعطيك l'autonomie. 1200 ولا 2000 ولا شحال كيوصل؟ لا لا، هذاك الموتور هذاك الموتور، لا، الموتور 800 watts la puissance. اللي قلت لك. Voilà، la puissance ديال الموتور 800 watts وال batterie 60 فولت 20 ampères-heure، كتعطيك 60 كيلومتر ديال l'autonomie. 60 كيلومتر، يعني 60 كيلومتر ضربه. ضربه. شحال ديال الوقت باش يتشارجا؟ اقل من ساعتين. اقل من ساعتين. اه. من ساعتين ضرب لك. هي غتجيك 2 دراهم ديال الضوء. ذكرني بشحال الثمن قلتي؟ 13000 درهم. 13. الشكل ديالو ولا زوين؟ Oui. Frein disque. Frein، عنده لا frein disque، bien sûr. و deux places مزيانه. Deux places كيتمشي. العقبة. ما كاين حتى مشكل. اللي من بعده؟ من بعدو كاين هذا، غنمشيو بالاثمنه اللي طالعين. هذا. هذا. ها هو هذا، عنده batterie وحده كدير 90 كيلومتر لا مشيتي ب 45 في الساعه. هاد la marque هادي سميتها باي. باي. Voilà، هاي مكتوبة هذا باي chinois، كلشي chinois، كلشي l'importation. Puissance ال moteur 3000 وات. مزيان، هذه اول مرة نسمعها. 3000 وات، 3000 وات. Voilà. ذكرني بالثمن. هذا الثمن ديالو 21500 درهم. 21000. و500 درهم. عنده 3 vitesses، كيمشي ب 45، 60، ويقدر يطلع حتى ل 80 في السرعه. وشحال قلتي يضرب؟ المساحة 90. 90 كيلومتر. تقدر تسافر به مخيرة. تسافر به bien sûr. 90 كيلومتر تسافر به من مدينة لمدينه تسافر. المهم و la charge ساعتين. تا كل شيء ساعتين. ساعتين. عندك هذا الشيء سمعتو عندك. هذا من اللي من بعد هذا؟ من بعد هذا كاين ديال جوج باتريات، ها هو واحد. هذا. هذا فيه جوج باتريات، هذا 180 كيلومتر ديال l'autonomie. الثمن ديالو؟ الثمن ديالو 28000 درهم. 28000 درهم. كاين كيطلع ل 180 كيلومتر ديال l'autonomie. 180 كيلومتر اللي يضرب. اللي يضرب بها. في الطريق. Puissance ديال الموتور؟ 3000 وات. 3، تا هو 3000. كتجي مع هذيك. مع ال box ديالو، هذا يصلح les livreurs ولا. خير. ايام اللي من بعد هذا؟ من بعد هذا كاين هذا، لا، هذا هو اللي كيدوروا به les facteurs. Les facteurs. Voilà. زوين هذا. هو هذا ديال les facteurs. هذا حنا اللي هذا هو اللي هذا اللي بعثوا بعثوا للبريد، حنا اللي بعنا البريد، voilà. هذا كاين عنده 100 كيلومتر ديال l'autonomie. 100 كيلومتر. ديال l'autonomie والموتور 2000 وات. مخير هذا. الثمن شحال؟ هذا الثمن ما نقدرش نقولوا لك دابا، ال marché، voilà. مع ال marché. Voilà، وعنده moteur Bosch، اجي تشوف ها انت يا moteur Bosch. Moteur Bosch، moteur مطبوع هذا ناضي. Voilà، la Bosch. كيتباع بها. ال coffre ديالو بكلشي، بال box ديالو، بسميتو كيضرب شي شحال؟ 60؟ لا، 100. 100. 100 لا مشيتي ب 45 في الساعه. 100، 2000 واط في 2000 واط في الموتور. يطلع العقبان مزيان. Oui. وشحال باش يتشارجا؟ هذا باش يتشارجا 3 السوايع. ثلاثة السوايع. مشارجي كامل. Chargé 100 كيلومتر، هي 3 دراهم باش دير 100 كيلومتر. صافي، باقي شي حد؟ هما هادو حنا عندنا trois marques اللي كنخدموا معاهم، عارفينهم les marques مزيانين، donc ما كنبدلوش. Voilà. مزيان. حبيبي، لا، الا بغيتي تقول التليفون ديالك ولا التليفون ديالي غنخليك. التليفون ديالك ولا الشركه، المهم اللي بغيتي. الشركه موبي جرين، نمره التليفون 06 91 59 51 40. شكرا. بارك الله فيك، شكرا. معكم اسامه، responsable de magasin ديال ايموف. ايموف شركة مغربيه، اختصاص ديالها هو fabrication، montage ديال les motos électriques. donc هذا الموتور اللي تشوفوا معنا دابا هذا سميتو XMD، هذا ارخص موديل كاين عندنا، داير تقريبا 6500 درهم. puissance moteur؟ ال puissance 400 watts، donc تيضرب واحد 50 كيلومتر ديال l'autonomie. l'autonomie هي المسافة اللي يمكن يضرب الموتور في ال charge الواحد. وشحال 25 كيلومتر ولا شحال؟ تيضرب في ال vitesse 40. لا، شحال كيدير هو؟ 60، 25؟ 50. 50، صافي. زيد، لا، اللي حداه. هما كاملين، هذا موديل واحد. موديل واحد. Alors هذا كاين هذا اللي تحت منه. هما كاملين موديل كله واحد. كلهم نفس الثمن؟ نفس الثمن. نفس الثمن كلهم. alors اللي من وراهم؟ هذا داير 18000 درهم. 18000. تيضرب 140 كيلومتر. 140 كيلومتر. 140 كيلومتر، تيمشي ب 50. ملي من بعده؟ هذا ال KYD، هذا موتور ديال الناس ذوي الاحتياجات الخاصه، وحتى الناس الكبار يمكن لهم يستعملوه. شحال ساوي؟ داير تقريبا 14000 درهم و500. هذا XHR داير 13000 درهم و500، تيضرب 120 كيلومتر في l'autonomie. هذا؟ هذا داير les promotions هنا في المعرض، داير 6600 درهم. ليثيوم؟ اه، ليثيوم، في batterie lithium. donc ها هو داير 6600 درهم. 6600 درهم ليثيوم، بشحال؟ شحال كيمشي؟ تيضرب 40 كيلومتر ديال l'autonomie. 40 كيلومتر ديال ديال شحال l'autonomie. كتوصل السرعة؟ 50. 50. وفي المعرض ومن لما تمشي من المعرض شحال؟ إيه، اما تسالي المعرض غيولي 9000 درهم، ولكن الا جبتي لي هاد الورقة نبيعو لك بنفس الثمن. هاد الورقة ناخذ. زيد. صافي، هادشي اللي كاين. هذا ديال هو هذا. هو هذا. صافي، انتم فين كاين المحل ديالكم؟ حنا كاين في المحل حدا الجوطيه ديال درب غلف بالضبط. الجوطيه ديال درب غلف. عرفني بالشركة ديالكم. السلام عليكم. بعدا سيدي، société اوفيسكو، كن représenter و la marque هينسيم. la marque هينسيم، حنا دابا كن importer و، nous sommes un importateur، كن importer و les motos électriques et les motos d'essence. فين كاين عندكم المحل؟ هنا المحل عندنا في الدار البيضاء، في كازابلانكا، في معاريف. فين بلاصة المحل؟ بالمي، عندنا بالضبط في بالمي، وعندنا dépôt في بوسكوره. الاثمنه ديالكم ديال ال moto électrique مناش كتبدا؟ باش كتبدا من 14000، 13500 حتى ل 18000، على حساب la puissance ديال الموتور وعلى حساب la qualité ديال الموتور. ارخص موتور عندكم فين؟ عندنا ارخص موتور 14000. ممكن نشوفوه؟ ممكن، ماشي مشكل. voilà، هذا مثلا، هذا 14000. 14000 درهم. 14000 درهم هذا. عندك شي معلومات عليه؟ هذا يلاه داخل دابا، c'est un échantillon عندنا، فهمتي؟ هذا c'est un échantillon، فهمتيني؟ يلاه داخل. وكاين هذا اللي هو اللي نقدر نعطيك المعلومات عليه، فهمتيني؟ شنو المعلومات؟ شحال كيمشي من كيلومتر في الساعة؟ هذا normalement هذا الموتور ديال بوش، موتور بوش وفيه deux batteries، moteur بوش 2000 واط، les freins disque avant، disque arrière، و le temps ديال la charge من 5 ل 6 سوايع، فهمتيني؟ وعنده فيه deux batteries lithium، ماشي acide، هذا ce sont des batteries lithium. شحال ديال الوقت باش يتشارجا؟ من 5 حتى 6 سوايع تقريبا. انت voilà باش تفهم، ها بلاصة الخاوي. الثاني، ها بلاصة الاولاني، voilà. يعني تقدر تسافر به. تسافر به و sécurisé. في هذا ال disjoncteur هنا كيقطع الضوء الى الا كان شي en cas de mouvement ولا شي حاجه. الماء ديال الشتا وداك الشيء ما كاينش؟ لا لا، ما تخافش عليه، لا. بالنسبة للاخرين تما électrique؟ هادو ديال l'essence، هذا 125. essence. هذا essence. شحال ساوي هذا؟ هذا تقريبا ساوي 18000. هذا normalement خص يكون بال permis، فهمتيني؟ هذا دخلنا على ود الناس، المشاكل اللي واقعه دابا حاليا، فهمتيني، ديال كورونا وداك الشيء. هذا permis، وهذا 150 حتى هو permis. هذا يلاه دخلنا، باقي حتى هو essence. عندكم جوج موديل اللي électrique. ديال électrique. numéro ديال المحل. Normalement ال numéro ديال الشركة 05 22 99 08 00. اللي بغى يشري يتصل بهذا ال numéro. Voilà، وعندنا des revendeurs، حنا عندنا des revendeurs. موجودين ماشي؟ موجودين الماطر. حنا اصلا حنا en convention مع كارفور، كنليفريو كارفور دابا حاليا. حنا الماطر ديالنا محطوطين في كارفور، كنبيعوا، حنا تنبيعوا الكارفور. اللي بغى يجي راه كاين عندنا، مرحبا. اي normalement حنا ولا جاو عندكم شركة كيكون تخفيض ولا؟ لا، شوف باش نفسرك، le prix revendeur ثمن، prix personnel ثمن. ما يمكنش تبيع الثمن هذا ما يمكنش، ديما كاين واحد la différence بيناتهم. وشكرا على الاستضافه، مرحبا بالاخ، تفضل. نعم. هذاك 8500، 9500. شحال كيضرب؟ 60 كيلومتر. 60 كيلومتر. واخا تبقى معايا. هذا شحال؟ هذا باقي ما قلتي، ما عندك الثمن. هذا شحال؟ الثمن 16000 درهم. المحل عندكم في الزرقطوني ياك؟ بالنسبة للشركة ديالنا سميتها فيغا انترناسيونال، اللي كتواجد في مدينة فاس، بالضبط في الحي المحمدي، في مدينة فاس. كاين في كازا، بالحق في كازا عندنا اجزاء الدراجات الناريه، بمدينة فاس عندنا اجزاء الدراجات الناريه، زائد اي حاجة كتعلق بال électrique عندنا عاوتاني في فاس. يعني هذه ما لقاوهاش غير في فاس. ولكن كنديروا livraison جميع مدن المغرب. Livraison شحال كيكون؟ Livraison كتراوح على حسب الكلية، ما بين 30 درهم، 40 درهم، حتى 50 درهم الكليه. 30 درهم حتى 50 درهم. ماشي مشكل. Donc هذه شحال الثمن ديالها؟ هذه الثمن ديالها كتبقى ب 8500 درهم. 8500 درهم. وهذيك الاخرى؟ لا قول لي، خلينا في هذا. اييه. هذا قول لي المعلومات على هذا. المعلومات ديال هذه ال puissance ديال ال puissance ديال الاخر 250. 250. 250، 250، 250. بالنسبة ل l'autonomie ديالها، اييه، ولكن ماشي اي gamme. دابا chinois ما فيهاش gamme وحده، فهمتيني؟ دابا chinois ال gamme اللي كتصيفط لهنا ماشي اللي كتصيفط لاوروبا. حنا كنتبازاو على ديك les gammes اللي كتصيفط لاوروبا، فهمتيني كيفاش؟ فيها المعلومات عليها كلشي، كاع المعلومات. بالنسبة ل l'autonomie قلنا 6 كيلومتر، يعني 100% électrique. كيلومتر كاينه. كاينه 100% électrique، يعني كتستعمل هي الضوء. كنتي كتبيداري وهي كتعاونك. لا لا، غير ضوء، غير ضوء. غير ضوء 60 كيلومتر. كنتي كتبيداري وهي كتعاونك كتوصل حتى 120، 130 كيلومتر، فهمتيني؟ ولا بغيتي تبيداري عادي ما تعيش. كتطفيها، هي كتطفيها. هو فيها 7 الفيتاسات، راه فيها vitesse خفيف. فيها vitesse خفيف، ما تعيش. مزيان. هذه شنو الفرق بينها وبين هذه؟ هذه T الفرق بيناتهم، هذه T1، هذه T2. شنو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم هو ان هذه فيها جوانط سلوكه، هذه باكيت، يعني هذه زايدة ياك. هذه فيها les amortisseurs هي القدام، هذه راه فيها القدام وفي الخلف هنايا وفيها اللور. فهمتي كيفاش؟ قدام اللور. اييه زيد. هذا هو الاختلاف. هذا هو الاختلاف. هو الثمن شحال؟ الثمن ديال هذه 700، 7500. 7500. 7500 درهم. وهذه 8000 درهم. هادشي اللي كاين. هذه trottinette l'autonomie ديالها اللي هو 65 كيلومتر. 65 كيلومتر. Top speed ديالها 25 كيلومتر.